شباب شخباركم شلونكم زينين؟ البارحة طلعنا للصيد وبتنا وهسه الساعة تقريبا بالسبعة ونص الصبح. والله بايتين وهاي الأجواء شقد حلوة الصبح، الشمس توها ارتفعت وكاتلنا البريد ومتنقبين وهذا اللي حصلناه. اللهم صل على محمد وآل محمد. صيد البارحة وصيد الفجر مال السفة. شنو المفاجأة سيد أحمد؟ والمفاجأة السيد الخضيري مشغله الشخل. ولك احنا سادة بعد جابك للسادة. البارحة جن 3 عمت عيني بس حرامات راحن 2 من عندي وكضينا واحد نفلش فلش قوة كضينا. هاي بالشدادة مال ذاك الزلمة الناعم. صور الأجواء الكام، أجواء تخبل بعلي، جو الصبح والناس نايمة هسه تتدفى جو البطانية. سيد أحمد يصيد خضيرية والله وقت، بس هو ترى استوى قالب مترسطين ما يبين حلو. خلنا نفتح الجناح شوي. وإلى اللقاء شبابنا، تابعونا على صفحتي وطوني لايك واشتراك للقناة ويوصلكم كل جديد.